Hello les amis, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. On est في رمضان actuellement وإحنا كنعرفوا باللي il faut pas se maquiller, باللي مكروه etc. Mais des fois on peut pas s'en passer. Bah alors je peux pas m'en passer du maquillage parce que j'ai des cicatrices وخا دابا صراحة الحمد لله mon visage il va super mieux. Mais كاينين des gens اللي عندهم بزاف تاع l'acné etc. ما يقدروش يخرجوا sans maquillage sans fond de teint ولا des cernes hyper marquées ما يقدروش يخرجوا sans anti cerne. Donc si là اليوم je vais vous partager ma routine make-up no make-up اللي كندير هنا في رمضان. Bon أول حاجة كنبدا بها هي بيان سور الترطيب تاع الوجه ديالي وكنستعمل ديما ما كريم هيدراتانت ديال بينيفيت. Sinon juste après on dose le fond de teint اللي كنستعمل ديما depuis que je l'ai acheté. C'est un truc de fou, c'est un vrai coup de cœur. هو هذا ديال Makeup Revolution le Conceal and Define. Alors هاد le fond de teint اللي كيعجبني راه كنت ديجا درت لكم ان كراش تيست sur la chaîne غادي تلقاوه. هاد le fond de teint كيعجبني tout simplement parce que l'embout ديالو هكا كبير. Du coup عملي كيجيني ساهل دغيا كندير هكا و جيستونط avec le pinceau. Il a un fini hyper naturel et une couvrance حاضره mais كتبان quand même naturel. داكشي اللي كيعجبني و il est pas épais sur la peau كيخلي la peau تنفس. Vraiment c'est un fond de teint اللي واتاني فريمون بزاف. كاين بزاف الناس ما عجبهمش هاد الفونتان جو نسي با بوركوا مي انا بعدا بور موا سي ان كو دو كير. انا بعدا لا تانت اللي كنستعمل انايا في هاد الفونتان هي لا تانت F6 hop et c'est exactement la même teinte ديال وجهي وما بو اكسترا. نتوما كيما تيبان لكم il est hyper naturel à appliquer و il n'a pas d'effet plâtre ou vraiment تيعجبني. وانا ديما كنستعملو بالبانسو هذا تاع هدى بيوتي ولا vous pouvez utiliser n'importe quel pinceau المهم يكون pour le teint. Le fond de teint est appliqué. انا هنا في رمضان صراحه ما كنديرش لونتي سيرن باسكو جو ني با دي سيرن ماركي و لو فون طون فيت كيمكلي انني نغطي حتى لي سيرن ديالي. دونك سي بور سا كو ما كنستعملش لونتي سيرن في رمضان. مي بيان ايفيدامون الا عندكم نتوما دي سيرن اللي كيبانو كوميم ننصحكم ديروا ان انتي سيرن يكون ناتوريل مي يكون فريمون لا ميم تانت كو لو فون طون باش ما يبانش كوم كو vous avez essayé d'éclaircir à la partie. Bon, juste après bien évidemment je نتبتو هادشي لا بون اللي كنستعمل هي اللي تاع هدى بيوتي باسكو فريمون كتشد النهار كامل وكتعجبني. و ان بليس دو سا ما كنتش كنستعملها بزاف دابا جيسي دو لوتيليزي باش نساليها. ما كنبغي الصراحه يبقاو عندي لي برودوي هكا ما كنستعملهمش. دونك فوالا هاد الايام جوتيليز لا هدى بيوتي. المهم كناخذ هكا كنجي نثبت هنا en fait كنجي ندير اونيكمون البلايص اللي البوج باغ اكزومبل هنايا تحت لي سيرم ولا زون تي هنايا لي سيون باسكو فاش كنضحك كيبقاو يبانو وهنا والنيف وشويه هنا. ما كنلقيش هاد البلاصه هادي اون فيت غادي نجي ندوز على ليجيرمون البانسو مي فريمون ليجيرمون سون ماتيير غير باش نثبت شويه داك الفونتان مي جيم مي ما كنبغيش نماتيفيه باش يبقى عطي داك ليفي ناتوريل ديالو. دونك فوالا بلو ميم بانسو غادي نجي نحيد ليكسيدون وكنجي ندوز اوسي على لو ريست ديال مون فيزاج. فريمون غير جي فلور لا بو ماشي كنجي كنجرب الجد غير دوسمون بور نو با ديبلاسي لو فون طان داكشي درنا من تحت. الموضوع انا كنبغي نديرو في رمضان غير باش ما نبقاش نبان صفريطه بزاف وماشي كنجي ندير كونتوري. انا كنجي فريمون غير نغيشوفي ليجيرمون مون طان و بور سا جوتيليز لا ديور باكستيج هاد لا كولور هادي و غير ليجيرمون هنايا شتو فريمون ليجي وهنا sans retremper mon pinceau في la matière. و سمحولي الا مازال كنبان لكم بحال مخنخنه مي سي جوست كو فيا رواح ومازال ما بغاش يمشي دوبي لونطون ديجا. دونك فوالا دابا لو بلوش صراحه على حسب الاختيار ديالكم سوا بغيتو ديروه سوا ما بغيتوش ديروه. انايا صراحه ما كنديروش ديما مي نقولوا بلي اليوم عندي شي حاجه اللي مهمه داكشي علاش جو مو ماكي و زعما نقولوا سي لا جورني. دونك غادي نستعمل هذا ديال كاتريس مي جوست ليجي دابا تشوف. دونك انا ناخذ لو بانسو نديرها طق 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 و غير جي فلور غير هكا شفتو غير شويه sans retremper le pinceau ندير هنا سي تو تقدروا ديروه هنا شويه غير تبانو بحال ضربات فيكم الشمس. ايلايتر انا جو نو مي با في رمضان تنديرو حتى الليل. بعد ندوزو لي زيو بعدا فاش كنكون كندير الفونطان راه كندوز عليهم كندوز هكا على مي زيو اوسي باش مي بوبيير ما يبقاوش يبانو حمر. بغيتو تزيدو تغيشوفي فوتر تان تاخدو لو برونزور اللي استعملتو تغيشوفيو به هنايا لو كرو دو بوبيير غير باش تعطيو ان بو دو ريليف. سينون انا صراحه جو في با سيت ايتاب كندوز نيشان لو ماسكارا لو ماسكارا اللي كنستعمل دوبي كو جو لي ريسو حتى هو لو بانوراميك لاشز ديال جولدن روز كي لو دوب بارفي وكنت وريتو لكم sur انستغرام لو دوب بارفي ديال لو بيتر ذان سكس ديال تو فيست. سي لا ميم بروس ان فيت وتيعجبني بزاف وما كيديرش لي باكي.
داكشي علاش نجي نستعمل هذا لو بانوراميك لاشيز ديال جولدن روز. فريمون غير شويه غير بور دوني ان تو بتي بو دو مانيش نجي نخدمهم بزاف انا مي ستيل باسكو ديجا عندي لي ستيل طوال و قصت راسي جينيال. نتسناو حتى تشوفوا نحيدوها فريمون غير ليجي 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 باش نكحلوهم شي شويه و نعطيو ان بو دو ديمونسيون وغتكونوا كضحكوا عليا. هذه الطريقه ديالي كتقتل بالضحك باش كنبغي ندير الماسكارا اي فوالا سي تو. غادي نجيو نحيدو هاد لا بتيت كروت. بور لا بوش انا صراحه لا جورني جو نابليك با دو روج ا ليفر فوالا سي ان شوا. ابري كندير ان بوم ا ليفر لو بوم ا ليفر اللي كتستعملتي ما هو لو كوكوريش ديال لو بودي باسكو سي ان بوم ا ليفر كي جينيال بور لي ليفر كيغديهم مزيان وما فيهش شي لون مي زوين صراحه تيعجبني دونك كنجي ندير هكا كنجي ندير هكا اي فوالا هادشي اللي كاين. ابري كنجي بيان ايفيدامون نثبت هادشي كامل و اوسي هذا واحد لاستوس اللي كندير هذا في رمضان علاش نزيد نقاد هادشي فوالا. في رمضان en fait ما كنبغيش يبان وجهي ترو بودري باسكو بيان ايفيدامون كنستعملوا لا بودر كنستعملوا ابري لو كونتور بودر لو بلوش بودر دي فوا لايلايتر اكسيتيرا دوكو كيتراكموا بزاف لي بودر و تيبان ليا ان ايفي دو ماتيير سور لا بو. انا باش نثبت باش نحيد داك ليفي دو ماتيير كنستعمل تو سامبلومون ان فيكساتور باسكو لو فيكساتور فاش كديروا منه بزاف كيحيد لكم لا بودر وبحال قلتو كاع دوك لي ماتيير كيتدمجوا مع بعضياتهم كيعطيو ان ايفي فلوليس لابو. انا سي سكو في كنستعمل سوا هذا ديال جولدن روز سوا لو هانغ اوفر ديال تو فيس سوا لو فيكس بلس ديال ماك. فيكس بلس صراحه سي مون بريفيري كيعجبني بزاف مي حتى هذا ديال جولدن روز زوين وتيعجبني باسكو ديجا يكوت با شير داير شي 120 درهم ولا شي حاجه بحال هكا. اي اون بليس دو سا هانتوما شوفوا جو بونس غيبان لكم لي بارتيكول ديالو ان فيت فاش كيبشيتي ما كيدير لكمش بزاف الماء سي تري فان ما عرفتش بحال دابا لو ما كيفاش نفسر لكم بحال دابا لو فيكس بلس ديال ماك فاش كديروه جور كيرشكم بزاف هذا كيرشكم شويه وكتبقاو تزيدوا المهم زوين. سيرو الا عندكم شي كورنر جولدن روز جوست اكوتي شي سيرو تيستيوه غيعجبكم. دونك بون هذا هو ذا فاينل ريزالت جيسبر يكون عجبكم ناتوريل زوين خفيف ظريف. دابا جو فوزي فيلمي لا فيديو en 10 minutes 12 minutes مي والله هاد الماكياج فريمون مي برون 5 minutes وإلا بغيتو فريمون تحداوني نقدروا نديرو ان تشالنج ميك اب en 5 minutes si vous voulez. دوكو فوالا جيسبر تكون هاد لا فيديو عجبتكم الا عجبتكم ما تنساوش تخليو ليا لي لايك ديالكم وغتعاودوا تسولوني على لي لونتي اللي انا دايره لي لونتي اللي انا دايره من عند فيفا لوك اي لا كولور هي دايموند دايرين 250 درهم وغتلقاو اون ريفيو في مون بروفيل انستغرام. دوكو فوالا لايكيو لا فيديو سبسكرايب للقناه قولوا لي كي جاكم الميك اب اون كومونتير et on se retrouve demain inchallah pour une nouvelle vidéo هنايا sur la chaîne. Gros bisous, bye.